دونك السلام عليكم. غنصاوبوا هاد الكوريجي ديال ليكزيرسيس 2 اللي صيفط لكم. الصراحه كنتسنى لي ريبونس ديالكم باش نشوف واش راكم فهمتوا ولا ما فهمتوش. كيكونوا غير واحد لي ستاجير اللي هما محسوبين على رؤوس الاصابع، هما اللي كيصيفطوا ليا. لي زوطخ نتوما كيسكو 30 واحد ولا ما عرفت 33 واحد الا كيصيفطوا لي جوج ولا ثلاثه ولا اربعه اللي كيصيفطوا لي لي ريبونس. لي زوطخ ما عرفتش واش كيفهموا ولا ما كيفهموش. المهم انا غندير لا كوريجي ديالي اوغالمون. اللي بغا يفهم راه خصو يفهم. دوني لي 3 ميثود دو كونترول دون بيس. كاين لا ميثود ديريكت كتعطينا لافيشاج ديريكتومون ديريكت. كاين ميثود بار كومباريزون اللي كنستعملو في الكومباراتور، وعندنا واحد لا ميثود كتسمى اتريبيي. هاد اتريبيي هما لي طومبوليز كنستعملو بهم لي طومبوليز ديالنا. دونك كنستعملو لي طومبوليز ولي كاليبر اماتوار. هذه هي لا ميثود ديالنا. دونك سيتي 4 انسترومون ا ميزور ديريكت هما اللي ديريكت. كاين عندنا بياكوليس، عندنا الميكرومتر، عندنا جوج دو بروفوندور، وعندنا لا ريغل ولا سميتو ماشي الكومباراتور، الرابورتور دونغل هما اللي كيافيشيو لينا لي ميزور ديريكت. دونك بياكوليس، ميكرومتر، جوج دو بروفوندور والرابورتور دونغل. Citez le nom de deux calibres de contrôle utilisés dans la mesure par comparaison. عندنا طومبوليس calibre à mâchoire. جوج. Citez un instrument à mesure indirecte. Comparateur. Je veux contrôler une grande série. Il y a la question l'exercice là, c'est la méthode par comparaison. هنا donner les valeurs. هنا الفالور الاولانيه هي هذه 22. لا فالور هاد لا فالور اللي عندنا هنايا الزيرو ما بين اش عندنا 20 25 26 27 28 28 فاصله. هذا فيرني ديال 1 50 دونك 28 فاصله. نمشيو فين تلاقى سميتو 28 فاصله 60. نورمالمون يا غتكون 28.60 هي 62. شي واحد غتبان لي 60 انا تبانت لي 60، ولا شي واحد غتبان لي 58. حيت انا ما عطيتكمش لو بوين فين كاينه، هي 58 هي 60 هي 62. المهم 22.60 انا 28.60 اللي بانت لي انا. هنايا عندنا 0 1 2 2 نشوفوا 2 حتى هي 62 ولا 58 بحال 2.62 ولا 58. هنا الميكرومتر ديالنا هنا 25 35 ادمي يعني 35 ونص زائد 0.40 44 يعني 35 زائد نورمالمون 35 زائد 35 ونص 35 ديكور زائد 0.47 اللي غتعطيك 47 لا 44 غتعطيك 35.94 غتعطيك 94 غتعطيك 35.94 نورمالمون غتعطيك 35.94. هنا هذه الثانيه عندنا 40 41 42 43 نورمالمون 43 بين 5 43.5 ديريكت ما كاينش 43. وكان 43 زيرو غتجي 43 مع سميتو في الزيرو هنا. دونك 5 راه كاين هنا غير ما بانش. دونك هنا 43.50 غتكون 43.50. هنا identifier les appareils qui permet de réaliser une mesure de la pièce et celui qui permet de faire un contrôle de pièce. Mettre une croix dans la bonne case pour chaque appareil ci-dessus. هاد البياكوليس هذا واش كيكونترولي لنا لو كونترول ولا الميزور؟ واش كيعطينا الميزور؟ هذا كيعطينا الميزور. هذا غنديرو الكروا ديالنا في الميزور. هذا الطومبوليس غير الكونترول بار كومباريزون غنديرو سميتو ديالنا ما كيعطيناش الميزور ما كيعطيناش القيمه exactement غير كيكومبارينا يعني كيدير لنا الكونترول. نديرو الكونترول هنا. Les deux pièces suivantes sont contrôlées selon deux types différents indiqués mettant le croix, le type de contrôle. هنا عندنا pièce de sécurité assurant la fermeture d'une porte d'Airbus ديال l'avion. La pièce de sécurité هاد لا بيس ديال السيكوريتي كتاسيري لينا لا فيرميتور ديال واحد الباب ديال الطياره. دونك هاد لا بيس واش مهمه ولا ما مهماش؟ وي مهمه. عندنا الكونترول 100% يعني خصنا نكونتروليها 100%. الكونترول بار ايشونتيون الا ما كانش ايشونتيناج الا ما كانش عندنا لي بيس ماشي مهمين. يعني كنخدموا 10 لي بيس يلاه غنكونترولي بياسه وحده. خدموا عاوتاني 10 البياس انا نكونترولي بياسه وحده. يعني ما عندناش ما كاين ماشي هذيك لي كوت اللي كنكونترولي ماشي مهمين تري امبورطون. اما لي كوت اللي هما كيكونوا مهمين تري امبورطون كنكونترولي 100%. هنا فيس ستاندار هكزاغونال
ام 28 1.25 هنا فيس هذا دونك هذا غير فيس دونك هادشي دابا كملنا. نكملوا عافاكم. on veut contrôler la hauteur de deux pièces A et B. ها هما لي بيس ديالنا A et B هما هادو، وحده غير من هنا، غير من هنا نشوفوها وحده راه زايده على الاخرى، B ناقصه وحده زايده. عندنا la hauteur de deux pièces et pour cote moyen 20 plus ou moins 1 dixième. Donc هنا la hauteur de ces deux pièces pour la cote moyenne هي 20 plus ou moins 1 dixième. الأولاني E moins E1 0,09 E2 0,11 يعني E1 ها هي E1 ها هي E2 E1 كاينه في الA و E2 كاينه في الB ولي طالون ديالنا هو ال 20 دونك هذا لي طالون فيه 20 دونك لي طالون ديالنا هو اللي فيه 20. نمشيو هنايا دوني لا كوت موين دو لا هوتور ا ميزوري هي 20 لا كوت موين. هنا دوني لا فالور دو لي طالون لا كوت ا ميزوري هو ال 20 حتى هو راه دوني لا فالور هي دوني لي طالون ديالنا هو 20 لي طالون ديالنا 20 دوني لا فالور دو لا بيس دو لا بيس 1 لا بيس 1 راه ناقصه غنديرو 20 موان خصنا نديرو 20 موان هنايا ها هي 20 موان او 1 يعني 20 موان او 1 هذه 20 موان او 1 يعني غتكون 20 ناقص 0.0. لا استاذ باش دير معنا كوريكسيون. هنايا لا فالور ديال لا بيس بي لا فالور ديال لا بيس بي يعني هي 20 بلس او 2 لا بيس. دونك شكون اللي موفي نورمالمون هنايا شكون اللي صحيحه واش شكون اللي مزيانه سالينا. دونك نكملوا لا بيس ا واش هي بون ولا موفي. غنشوفوا الانترفال دو توليرونس ديالنا واش داخل الانترفال دو توليرونس ديالنا نورمالمون 1 ديزيام هنا او ناقصه غير ب 9 سنتيم يعني باقا داخله في لا توليرونس يعني ا راه مزيانه. هنا لا بيس 2 زايده ب او يعني 0.11 يعني زايده فايته هاد 1 ديزيام هذا يعني لا بيس بي موفي. دونك لا بيس بي هنايا موفي. لي كال ديالنا هنايا لي جو ديال لي كال ديالنا نورمالمون عندنا لا كوت ديالنا ماكسي لا كوت ماكسي كنديرو 26 موان 0.0 موان 0.230 هي ضربناها 25.77 بغينا نجمعوها في هاد لي كال وعندنا هذا هو لي كال ديالنا بغينا باش نجمعو 25 خدينا لا كال ديال 20 ها هي كاينه عندنا لا كال ديال 20 خدينا الكال ديال 3 خدينا الكال ديال 3 خدينا الكال ديال 1.7 باش نوصلوا لهاد 25 عاوتاني هادي غنديرو 26 ناقص 0.570 غنكتبوا لاكود ديالنا ماكس الميني ديالنا هنا وغنجمعوها من هنا غير تجمعوها هي هادي ناخذوا من هنا كاملين الارقام ديالنا وغنجمعوها نفس الشيء لهنا